اهلا، السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا ملاح يا ربي، ان شاء الله تكونوا بصحة وعافية ان شاء الله. انا لاباس الحمد لله، ربي يحفظكم اللي سقساو عليا. واش هذه الغيبة؟ راني نرجع لكم تدريجيا. كانوا عندي انشغالات و les examens، معليش راني فوتت وكملت. ما تنساوش، راني اليوم جيتكم فيديو، واللي هي نتاع الجوارب و les les bas، حاشاكم. هكذاك طلبتوها مني، قلتوا لي واش راكي مادية في هادو الناس صوالح الخفاف. الان ما عليكم، ما تنساوش تابونيو في قناتكم سمية ديزاد وتفعلوا la cloche تاع الجرس باش كل ما نحط جديد تطلع لكم automatiquement نتوما الاولين. ان شاء الله ما نطولش عليكم في الهضرة، يلا في la suite. Alors راح نبداو في مشتريات نتاع الجوارب حاشاكم. هكذاك باش تدو à peu près فكرة. وحبيت نقول لكم ما تكلفوش على رواحكم، لانه هذونا الصوالح تنجموا تشروهم ومن بعد كل ما تحتاجي اكيد الحوانت ما راحش تغلق، هادو حوايج متوفرين، ولكن الواحد يقاردي شوية باش يستعمل استعمال الاولي فقط، هكذاك باش ما تكلفوش على رواحكم بزاف. انايا ديت هادونا، هذه ال paquet هذه ما كنتش شريتها، هذه كانت عطاتها لي اختي، بس كانت عندها بزاف. انا ما نحبش les les bas بزاف، هذونا الفين هذونا اللي جايين transparents، هذو كانت عطاتهم لي وقيلا يديروا 15,000 ولا 20,000، والله ما على بالي شحال تجي. كيما هاك ال paquet يجوا فيها زوج 4 6 8، صافي دير يجي واحد فيها واحد الخمسة هكذاك، خمسة، خمسة مع كل فردتها. هادونا تحتاجوهم تلبسوهم. انايا من داك ما نحبش نلبس التقاشر الخشان هادوكا، من داك يجيني الصباط ضيق، فاذا نلبس هادونا باش يساعدوني اكثر. هادونا تحتاجوهم دو في la couleur noire، وهادونا ديت في الباج، وديت واحد السبيبطه كيما هاك mais تانيك باهيه. هذه les bas، هذه تاني تجي غير تغطي غير الجهة القداميه وفي اللورا. هذا ما كان، parce que ما نحبش نستعملهم بزاف هادونا. وهذونا نتاع الدار، هذونا اللي تلبسوهم في الشتاء، باش تقعدوا دافيين، تلبسوهم تانيك في الليل. كنت ديت هدايا، هذونا جايين élastiqués وباهيين، يجيو مع les pantoufles، يجيو تاني assortis مع les pyjamas اللي راح تديهم. هكذاك ديت في هاد la couleur، ديت هادونا شوية خشان، عجبوني باهيين يهبلوا، وتانيك خشان في الملمس تاعهم، يعني يدفوا بال bien. ثاني تحتاجوهم في مستلزمات ماشي obligé تكوني عروس، يعني من داك تقلشي روحك. ثاني بنات la cité نعرفوا بلي البرد بزاف برا، يعني كي تكوني ماشي ما عندهمش fourneau او يعني لازم تدفي روحك في الليل، تلبسي باش ترقدي مليحة. هذونا وهادونا تاني جايين ماشي خشان بزاف، هادونا تاني عجبوني باش assortis مع واحد البيجاما تاني تاع الدورة تاع الدار. هادونا ال prix تاعهم من 15,000، كاين 30,000، كاين 25,000، يعني كل محل كيفاش يبيعهم. من داك تقاردي تخطفي حاجة وتخبيها. هادونا تاني يتخباو، يعني اللي تحب تشري وتجهز ما ماشي مخطوبة او حاجة تنجم تقاردي هادونا كي يعجبوها وتخبي، وتاني تحبي تشري وتلبسي، يعني نتيا وغوستوك. كاين هادونا السبيبطه، هادونا يعجبوني هبال، هادونا اللي جايين copie ما يجوش طالعين بزاف، parce que انا ما نحبش هادوك التقاشر اللي يبانو حاشاكم من الصباط. هادونا فيهم البارفان، ريحتهم تهبل، فيهم الريحة تقعد، la valise كامل ولات ريحه، قلت لكم، ولات تريح كامل بهذه الريحة، لانه هذونا parfumés، هذونا تقاشر، يهبلوا، اللي يديروا 30,000، وكاين اللي شريتهم ب25,000. ديت في ال gris وال noir وال blanc. هكذاك باش نغير، ومن بعد تاني نزيد نشري كي نستحق. على قلت لكم ما تدوش هذوك الطزينه اللي راهم يدوا بزاف بزاف، من بعد يتبحروا لك ويتودروا لك. فاذا ادي قيس قيس، وثاني ما تكلفيش على روحك، هذونا اخطفيهم غير من الصرف اللي يقعد لك، هكذاك تكون نحيتي شوية على روحك. ديت blanc cassé وفي ال noir وفي ال gris. اذا كانوا هادو هما مشترياتي. ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم، ما نحبش نهضر بزاف هكذاك باش تدو غير الفايدة. هادو هما مشتريات للجوارب، هذا هما. الى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله. معايا غير خليكم، ما تنساوش تابوني وتفعلوا la cloche تاع الجرس باش هكذاك تدعموني اكثر. نقول لكم بسلامه وتهلاو في روحكم، باي باي.